السلام عليكم متتبعين قناة أم نور اللي هي قناتكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في صحة جيدة إن شاء الله يا مولانا الكريم. وبسم الله وعلى بركة الله، واللهم صل على الحبيب المصطفى. اليوم درنا خريجة البادية وقلت بلاتي ندير فيديو نشاركو معكم. كانت الطبيعة رائعة ما شاء الله، وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتكتبوا لي في التعاليق الرأي ديالكم. هذا فضلا وليس امرا. شو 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 على المعيزات الخريفات. صافي، لا يلا، لا لا ما تقيسوش، لا لا يضربك ماما، لا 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 راه كاين كلاب اولدي، بلاتي نشدك. مجودي مصمم باش يركب على العود او لا البغل. هانتوما كي كتشوفوا تركبنا عاد ولا بخاطرو. هنا الخبيزه تبارك الله ما شاء الله، اللهم صل على الحبيب المصطفى. شوفوا الخبيزه تبارك الله، شوفوا الخبيزه ما شاء الله على الخبيزه، ما شاء الله على الخبيزه، ما شاء الله. هاي تدوزوا عليها. هذيك هي الحميضه ياك؟ هذيك الحميضه. ها خبيزه، هاي الا بغيتي خبيزه هاي. واخا الله يرحم والديك، غنرجعوا ترجعوها هي. هادي شي يقولوا ليه؟ هادي هي مش الشيطان كيقولوا له قرة. ها القران ولا قرة؟ كنقولوا له حنا قرة. قرة. سبحان الله. هادي كنقولوا له حنا مش الشيطان. بحال اسمو هادي، بحال اسمو ديال خيزو. هادي ماكلتها زوينة وكتجي حلوة وزينه في الماكلة هي. وهادي تبارك خبيزه بوحدها ما كتجيش، خبيزه بوحدها ما كتعجبنيش مزيان، كتعجبوها كتبغيوها مخلطه بحال مخلطه بحال هكا. هادي الحميضه، هادي داك السلق، الحميضه اللي هو السلق. خبيزه هاي هادي راه ما كيوصلها حتى حاجة. اللهم صل على الحبيب المصطفى. هذه اللي تيقولوا ليها رجلين الدجاجة ولا ما عرفت، قالوا لي العيال ها رجلين الدجاجة هي هذه، هي اللي كتكبر وكتوجد مزيان، كدير ضفائر جيلات بحال ديال الدجاجة. اللهم صل على الحبيب المصطفى. هذه هكا كتكبر بزاف وكتعقد وكدير رجيلات بحال ديال البلارج. اللهم صل على الحبيب المصطفى. وهذه اللي هي اسمو اللي دايرة كي ديك ديال البسباس، هذه هي اللي كنديروا حنايا القرة. قرة مشيطه مشيطه هكاك. وهذه قرة. وهذا السلق ياك؟ هذاك السلق ولا اسمو هذا الخضر هذا ولا حميضه؟ هذه حميضه، هذه راه حامضه، هذه من تعاونك في الحماض. هذه في خبيزه هكا كنقولوا لها حنا حميضه. كتزين الخبيزه مزيان. حميضه هذه. شتي يرحم والديك، شكرا. اي والله يسلمك. ولا اسمو هذا الخضر هذا ولا حميضه؟ هذه حميضه، هذه راه حامضه، هذه من تعاونك في الحماض. هذه في خبيزه هكا كنقولوا لها حنا حميضه. كتزين الخبيزه مزيان. حميضه هذه. شتي يرحم والديك، شكرا. اي والله يسر امرك. نقلع لكم شوية. نقية ونبته في وسط اللوبيا. تبارك الله اللوبيا، تبارك الله اللوبيا، الجنان كله لوبيا خضراء ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. شوف تبارك الله تبارك الله. انا غادي نجمع هادشي كله باش نقد به الخبيزه. هادوك كيقولوا رجلين الدجاجة، انا قلعته جنيته ولا ما عرفتش يقولوا لي. ودابا ها السلق حتى هو باش نخلطو مع الخبيزه، راه صحي وزوين تبارك الله ما شاء الله. الخبيزه تبارك الله حتى هي، ها هي طرية والجنان نقي، هادشي راه نقي ومسيج، دايرين ليه السياج، ما كيدخلوا حاشاكم الكلاب، ما كيدخلوا زعما بهيمات ولا. ها انتم شفتوا تبارك الله ما شاء الله، كله راه لوبيا، اللوبيا الخضراء. ها تبارك الله. السلق عاوتاني شوف تبارك الله الوريقات قداش تبارك الله. ها هو، ها شفتوه مع الخبيزه. شفتوا تبارك الله. هذه خلاص الحريقه. ها هو، ها شفتوه مع الخبيزه. شفتوا تبارك الله. هذه خلاص الحريقه، هذه كان تحيد، هذه تحيد، وكيبقى هذا السلق تبارك الله. شو تبارك الله الجدر ديالو كي داير تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله. ما تنعرفش انا باش نقلع هادشي، رانا كنجرب بكل قوايا. الله هو تبارك الله. ما شاء الله. تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله. عنده ما عرفتش هاد الشيء، عنده هنايا بحال شي كركوبه شي بطاطا بحال هكا، وهي راه ماشي بطاطا راه غير مكركبه بلاتي مع الشمس. ها هي شفتوها، ما عرفتش السيرة هذيك. ها شوف تبارك الله، شوف تبارك الله ما شاء الله. انا كنجمعو هنا باش نديرو في البقوله. شو دوك الرجيلات اللي تنقول لكم ديال الدجاجة، حتى هما صحيين فنين. هادشي كله خصوصا بالنسبة للناس اللي عندهم فقر الدم، راه صحي هادشي ما شاء الله. شوفوا تبارك الله اللوبيا، شوفوا تبارك الله اللوبيا، شوفوها تبارك الله. هانتوما يدي مسخه، ها هي تبارك الله. هانتوما ها شفتوها تبارك الله، ها اللوبيا ها طرية خضراء تبارك الله. ها هياك بلاتي ناخذ وحده نخليها تعيش مسكينه. ها هياك اللوبيا، هانتوما ها، هانتوما ها شفتوها يدي فيها التراب. هانتوما اللوبيا تبارك الله، ها هي تبارك الله، ها شفتوها تبارك الله ما شاء الله. تبارك الله راه جنان كله، جنان كله لوبيا خضراء، جنان كله لوبيا خضراء تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. اللهم صل على الحبيب المصطفى. ودابا جينا للجنان ديال الفريز ديال التوت ما شاء الله. اللهم صل على الحبيب المصطفى، صلوا على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتشجعوني باش نزيد لقدام ونخرج من هذه الأزمة، لا يعطيها لأي واحد. والحمد لله على كل حال، حمدنا الله وشكرنا على كل حال، وعلى اللي بغاها الله مرحبا، الحمد والشكر له. شوفوا تبارك الله التوت شابع ما تبارك الله، كيتسقى بالماء ديال البيار، راه كل يا وحده ما شهيتكم فيه، كنعتذر وسمحوا لي. وتبارك الله قداشنا هو دايرة وحده على الكف ديالي، شوفوا قداش ما شاء الله. ال blueberry حتى هو ما شاء الله، شوفوا كي داير تبارك الله وغليظ. ايوا الى اللقاء في فيديو اخر، وما تنساوش تبارطاجيوه مع احبابكم وصحابكم باش تشجعوني كي قلت لكم نزيد للقدام ونخرج من هذه الازمة. ودابا نخليكم مع هذه اللوحة الفنية، ومن بعد هذا الجزء ان شاء الله غادي ندير الجزء الثاني اللي رجعنا على الكارو. والسلام عليكم.